ونحن الآن في ليلة مباركة من ليالي شهر رمضان، إنها ليلة القدر. وفي هذه الليلة كيف ما كنعرفوا خصنا نجتهدوا في الدعاء وفي الصلاة، وإن شاء الله نطلب من الله عز وجل أن يغفر لنا ما تقدم من ذنبنا وما تأخر، وإن شاء الله تكون ليلة مباركة علينا وعليكم جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.